احنا هنا on juge pas المدربين، باش عباد تفهمنا، رانا on juge ال rendement تاع الترجي. ارقام. ارقام اللي فيهم rendement الترجي. rendement الترجي كيما حكيتوا الناس الكل il dépend من des paramètres برشا. اول حاجة واهم حاجة اللاعبين يصنعوا المدرب قبل كل شيء، والناس كل متفقين في حاجه، اللي اللاعبين اللي على ذمه معين خير برشا من اللاعبين اللي على ذمه راضي ونبي، معناها ك cohésion، ك groupe. بليلي، بدري في forme. فاهمين الناس كل. هوني على البنك. مثلا. هوني على البنك، على البنك لعب ممكن match. voilà، donc اللي حبيت نقولوا اللي كونه je suis très satisfait هو، ونرجع اللي vraiment الحمد لله رب العالمين، قلتها ونعاودها، اللي pratiquement ارقام راضي هما اكثر ارقام dans معناها فهمتني le global اللي يوريو اللي كونه السيد هذا حب يعمل ثورة في الترجي. راهو 10 و 15 duels supplémentaires في ال match par rapport على الاخرين برشا، très important. معناها راضي il a voulu innover، حب يلعب بثلاثه، حب من بعد يلعب بخمسة جوارات à vocation offensive. راضي الاكثر وصول 18 متر. ها جيتك، يعطيك صح، يعطيك صح، اكثر واحد ولعب في ال 40 متر الاخراني. donc كي رينا راضي عمناول، et je continue à le croire باقي، اللي راضي خانوه مهاجميه واللاعبين اللي كان عليهم يحطوا الكره في ال filet. وخاصة ال ratage. نتاع وخاصة ماتش سطيف aller-retour. ال ratage نتاع ايدو. هذاك ايدو ratage معناتها. معناها ذبحوا بكرة، بلغة الكرة، باللطف عليه. donc في رواية أخرى شو نقولوا؟ نبيل جا في période اللي راضي ال rendement نتاعو بدا يرخ، donc il a redressé la barre بذكاء هو وب les ajustements techniques اللي عملهم. لكن في المجمل كي نجيو نشوفوا عبد القادر، les centres par exemple. micro micro. les centres راضي، les duels راضي، les bien sûr offensifs و défensifs راضي، les dribbles كيف كيف راضي، les dribbles réussis راضي. معناها اي راضي ونبيل قد قد مع بعض. اي نحكي par rapport على معين، ديما ال référence معين titre. ركز معايا، انت قلت اخر كلمه أيه. معين titre، راضي zéro titre، mais في الارقام ك jeu. معين sept titres. titre، نحكي titre، titre واحد، titre واحد، راضي zéro titre. معناها لكن في الارقام ك jeu، ك fond de jeu، كارقام، راضي في 9 شهور ولا 8 شهور عمل قفزه نوعية وحسن، لكن ما صبروش عليه. وهنا فهمني معين il a eu la chance اللي هو دوب ما بدا توج، واللي توج كيما كالسيد اللي يبدا يغفق وتعطيه bouffée d'oxygène يربح عام كامل معاه، في جرته 8 شهور من بعد يعاود يتوج. donc ça y est، c'est un contrat long، معناها longue durée، alors que هنا مع راضي malgré les dribbles الترجي تمشي اكثر قدام كما كان يحكي كريم، ولا تخلق اكثر، ولا تجيب اكثر des occasions، ولات une équipe اللي هي تحب تشد اكثر الكوره. حب يبدل، ما نجحش في quelques matchs و plus ou moins معناها فهمتني مباريات clés. malheureusement ما كانش حاضر عبد القادر في مباريات clés. ترجي بتاع راضي ما راهم les championnats و les titres ما يتربحوش contre الجمعيات الكبار. العباد لازمها تفهم، ثلاثة نقاط مع النادي الافريقي هي بجودها ثلاثة نقاط مع جمعية اللي تلعب في اسفل الترتيب هي بيتها في ال plan comptable. ثلاثة نقاط مع جمعية في وسط الترتيب كما ثلاثة نقاط مع النجم الساحلي. تحس اللي احنا جمعياتنا في تونس وجمهورنا يركز برشا مع المباريات الكبيره، وهذه لازمها تجيني، لازم نربحها، ولازمني كذا ولازم. اما صديقي بعد في الاخر الحساب شي يجيب؟ الحساب يجيب اللي يربح الجمعيات المتوسطة والصغيرة pour ne pas les citer، هذاك اللي توج، كما تعمل اليوفي في ايطاليا. اربحني انت في l'aller-retour، اعمل معايا X وكذا، اني تجيني كريمونيزي 2-0، امبولي 1-0، سامدوريا 3-0، entre-temps انت تمشي تعمل 0-0 وتشدك الاخرى في X وتخسر مع هذا. نجيو احنا الموضوع السي اس اس، سي اس اس ايش عمل؟ برزت مع plus ou moins فهمتني مع الترجي match exceptionnel، وعملت match correct مع l'Étoile، وعملت match correct مع ال Club Africain. وين خسرت البوانات؟ مع باجة ومع مستير، اللي هما soi-disant كان تحب انت تلعب على ال Champions League وجاي لك لصفاقس لازمك تربحها. à domicile لازمك. لازمك تربحها. تنجم تخسر في سوسة عادي، تجيك l'Étoile تنجم تربحها عادي، تخسر في سوسة تربحها هنا، تمشي لل Club Africain تنجم تربحها في تونس، تجيك هي تربحك في صفاقس. هذوك يمشيو راس براس. كي تشوفوا les tête-à-tête من بعد ما بين الاربعة الاولانيين، généralement. 1 2 3 مش بعاد على بعضهم في ال tête-à-tête. وين ال différence؟ مع الخامس، السادس، السابع، الثامن. الاولاني عامل معاهم ال plein وانت عامل معاه مثلا 11 sur 18، 11 sur 18 ما تعمل شيء، 9 sur 18 ما تعمل شيء. donc حسب رايي نختم اي. نختم، نبيل il a eu la chance باش، انت سامحوني، plutôt معين il a eu la chance باش يدخل وعرف كيفاش ي négocier les deux titres، ومنها غادي خذا l'élan نتاعو. لكن فما معطى اخر très important، فما معطى très important، المنافسة مش هي بيدها. نختموا بها. حكينا déjà. بعيد برشا على بعضه. les adversaires. les adversaires اللي لقاهم معين في تونس du moins وحتى في l'Afrique متوسطين على قدهم. l'Étoile تغفق وقتها en pleine crise، ربي عالم بها، CSS انتقاليه، ال Club n'en parlons pas، ما فماش لا باجة، ما فماش مستير. كيما زاد نقولوا الحقيقه، هذا الشيء القهراضي عملناه ولقى نبيل السنه. donc y a plusieurs paramètres كريم خويا يدخلوا en jeu، mais à mon avis les trois techniciens مش بعد برشا على بعضهم، même si le bilan comptable والجمهور العادي، monsieur tout le monde، فهمني، شيشة وقهوة وكذا، خويا اللي ربحني هو صاحبي. معين. اللي ربحني هو صاحبي.